الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. طلب منكم حاجه وحده ما طولش عليكم بزاف، تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. داكشي. بسم الله، السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال الفيديو ديال الموقع المغربي كاش بيب، اللي غادي نشرح فيه كيفاش تقيد دير الانسكريبسيون فيه وتولي تربح حتى نتايا ان شاء الله هذيك 1000 درهم الا وصلتي ل 50000 نقطه. راه قلت شرحت مزيان في البارتي الاولى في الانسكريبسيون ديال من التليفون بورطابل ومن لي سمارت فون. دونك دابا غادي نكملوا الشرح ديالنا ان شاء الله، ونوريكم كيفاش ديروا الانسكريبسيون من البيسي بورطابل ولا من البيسي بيرو اللي عندك. دونك نبداو على بركه الله. كنجيو هنايا الفوق باش نكتبوا السيت ديالنا cashpub.ma. هي ديجا كاينه اونطري. اون فوا ندخلوا غادي يطلع لنا هاد البلاتفورم هذا بحال التليفون، مي هنايا تيبان شويه داكشي كلير، تيبان كلير داكشي بزاف كاع. الا جينا نشوفوا هنايا هاد اللعيبه اللي كنت باغي نشوف من التليفون بورطابل: كونديسيون جينيرال، مونسيون ليغال. هادي اللي شفنا مي مبانش لينا مزيان من البورطابل. المهم السيت بحثت عليه مزيان كما قلت لكم، واخا باقي ما تنشيخش في هاد لي سيت. شفتو لا بوبليسيتي اللي دايرين هما وبينهم في الاخبار. دونك بان لي الناس تيلوحوا لي فيديو بزاف، دونك راه كيربحوا. خاصك غير توصل لهاديك 50000 نقطة باش تقدر تربح. Le mandataire de transfert d'argent désigné par CashPub. Aucune autre méthode de paiement n'est disponible pour le moment. Le membre CashPub reçoit le code de transfert d'argent par email. Donc كما قلت لكم الخوت، الايميل خاصو يكون صحيح وديالكم ويكون اكتيف، تدخلوا ليه زعما باقي محلول ومعاقلين على المود باس ديالو، حيت لو كود ها هو كما قالوا لكم هنا كيصيفطوه لكم في الايميل و اس ام اس. حتى النمره حتى هي خاصها تكون اكزاكت وخدامه واكتيف، باش هما ما يتحملوش المسؤوليه. قالوا لكم تيصيفطوا لكم في الايميل ولا في اس ام اس. est invité à se présenter au point de retrait le plus proche. D'accord. اللي هي كاش بلس اللي حداكم كاش بلس تمشي لها. لو مومون مينيموم دو بايمون اي فيكسي بار كاش بوب. شي حاجه اللي مهمه خصنا نشرحوها. Tu le compte restant actif pendant une durée dépassant 2 mois sera automatiquement désactivé et les demandes de paiement ainsi que la note du membre seront supprimées. d'accord. هادشي طرا ليا الخوت، هاد لارتيكل هذا 3.11 طرات لي هاد اللعبه. كنت مباغيني دي جون وفي الاول كانوا اكتيف، كانوا يشوفوا لي بوبليسيتي وهادي يدخلوا لي بوين، اي ابري هما يحبسوا فهمتي، ما بقاوش يدخلوا، ما بقاوش يدخلوا للسيت. واقيلا جو بونس 2 موا، حيت هنا قالوا لنا 2 موا. ابري ما يدخلش، ما بقيتش تلقاهم عندي في الباريناج في هذيك الجروب ديالي اللي جامع. ما هذوك لي بيرسون ما بقاوش تيبريمو اوتوماتيكمون. هما تيديروا الميزاجور ديالهم، كيدخلوا كيبان لهم شي واحد اناكتيف تيحيدوه. اما هنا كاتبينه سي بون. دونك خاصك ضروري تكون اكتيف فهمتي، تدخل تشوف لي بوبليسيتي، حاول ما تخليش وقت بزاف مسدود هذاك الكونت ديالك زعما ديال كاش بي. المهم شوفوا شي حاجه اخرى مهمه شرحوها. تيقولوا لوبجي ديال البلاتفورم fournit aux membres de Cash Pub uniquement la possibilité de jouer à des jeux et gagner de l'argent. المهم سي بون خوت، المهم هداك الشيء راه مشروح مزيان. نكملوا نشوفوا كيفاش نديروا الانسكريبسيون. المهم انا تيبان لك لي زيتاب كيفاش غتربح 1000. نرجعوا للباج الاولى.
قلنا اطلع لكم هاد البلاتفورم هادي. ابخي غنديرو سانسكريغ، تكليك عليها كيطلع لك الفورميلير تري سامبل. هاد الفورميلير اللي ساهل بزاف. شوف كتعمرو بلي زانفورماسيون ديالك. هنا اوم ولا فام، هنا السميه، باردون الكنيه ديالك، وتحت منها غدير السميه اسم الشخصي. لاج هنا كما قلنا لاج راه كدير كما شرحنا في التليفون بورطابل، كدير لاج ديالك ماشي زعما نهار والعام وداكشي. هنا تدير سالاري ايتيديون كوميرسون بروفيسيون ليبرال اوتر. كما قلنا درنا في التليفون بورطابل درنا اوتر، هنا نديرو كوميرسون. المهم على حسب كل واحد شنو تيدير. لا ريجيون كازا كازا، ها هي الايميل قلنا نديرو شي ايميل. المهم تدير شي ايميل كما كان gmail.com. المهم شي حاجه كما كانت. مود باس تا هو قلنا كما كان. الكود باغيناج هادي قلنا حاجه مهمه. هاد الكود دو باغيناج، كود دو باغيناج هو اللي غادي تلقاو لتحت في صندوق الوصف. فهاد غادي تلقاو الكود دو باغيناج، حيت ضروري كدير كود باغيناج عاد باش يمكن لك تانسكريبا معاهم. من بعد تولي عندك انت كود دو باغيناج. انا نوريكم فين كتدخلوا، باش تلقاو لو كود ديالكم. شوفوا معايا. ندير سو كونيكتي. ديجا عندي كونت انا راكم عارفين. جو نسوي با ان روبو، ضروري كديرها باش يعرفوك انت راه ماشي آلة كما قلنا. سيليكسيوني توت لي كا، توت لي كاز مونطرون دي باساج بور بيانتون. داكور، هذا وهذا. فاليدي. سي بون، كونتينيي. انا دخلت الكونت ديالي الخوت. على فكره كاين هنايا اون فيت هاد ديك الطومبوله اللي كنت هضرت لكم عليها، ها هي راه باقا. الا بغيتي تبارتيسيبي بهاد الطومبوله شارك وربح بي الي غوتور. داكور، هادي تربح فيها بي الي وغوتور. لوطيل جو بونس داكشي الاخر على حساب. نديرو بارتيسيبي. تيكي ب 400 نقطة كما قلت لكم. انا ديجا كنت شريت تيكي وحدة. لو تيراج او سور se fera le vendredi 13 décembre à 16h en direct sur notre page Facebook. داكوغ، هذيك قلت لكم دخلوا للباج فيسبوك تبعوها، تيربحوا فيها بزاف ديال التوشيات يقدروا ينفعوكم. vous avez acheté un ticket. دونك الا بغيت نزيد الثانية نقدر نزيدها. condition de participation هادي شفتها. المهم هنايا الا بغيتو تشاركوا، لا بغيت نشارك انايا بتيكي وحده اخرى كنشريها عاوتاني، ما عرفتش واش نشريها ولا ما نشريهاش. المهم انا ديجا قلت عندي تيكي، نشري وحده اخرى ماشي مشكل. نشريو تيكي وحده اخرى. vous avez acheté 2 تيكي. اما ولو عندي جوج ديال لي تيكي، دونك الحظوظ ديالي في الفوز شويه مضاعفه. دونك جوج كاين غادي يشري 3 4 5 هادوك يقدروا يربحوا، فهمتي؟ فاسيلمون. ما عرفتش انايا ما زعمش بزاف، خايف على النقاط ديالي. الله يدعوا ليا. المهم خديت جوج ديال لي تيكي هما عندي. نقدروا دابا نمشيو بيبليسيتي. هما لي بيبليسيتي اللي طالعين ليا اليوم. دونك هنايا عندي غير فوطو تتبقى 7 سكوند راه تيقولوا لك الوقت. اهم حاجه هي تكليكيو على كليكي ايسي. انا ولو يعطيونا هادي باش نديرو زعما نوطيوهم، تندير 5 وصافي فاليدي شويه الصباغه. المهم خوت هادو البيبليسيتي قلنا الباغيناج دابا. ها هو الباغيناج، هادو هما الناس اللي مدخل انا ديجا، هما النقاط اللي كيدخلوا. الناس راه محركين. محمد القناوي هذا دخل 2165 نقطة. المهم هاد الكود هذا
غندير ليه كوبي، غادي نكوليه هنايا، ها هو هذا الكود ديالي. من بعد فاش تدخلوا نتوما غادي يولي عندكم كود حتى نتوما باغيناش تبارطاجيو مع صحابكم. هنا جو با ان روبو ضروري. سي بون تدير جو مانسكري، جو مانسكري وتيعطيوك دير النمرة التليفون ديالك وتيصيفطوا لك واحد الكود. سي بون. المهم هادشي اللي كاين الخوت. جو مانسكري انا راه يلوحوني السيت ديريكت حيت عندي ديجا كونت بالسمية ديالي، هو هذا اللي خدامين به دابا. قلنا هذه الطريقه ديال التقياد في لو سيت. من بعد فاش دير جو مانسكريش يعطيوك الكود في النمره ديالك، كيسدوا لك الكونت. هذا الكونت اللي عاود اللي حليتيه دابا جديد تيسدوه، تيبغيو يشوفوك واش تعرف كيفاش تحلو عاوتاني. انت كتدخل كتمشي ما تديرش جو مانسكري، تدير سو كونيكتي، تدير سو كونيكتي وكتدخل الايميل ديالك والمود باس اللي درتي وكتدخل عادي بحال عندك ديجا كونت. فهمتي؟ شي طلعوا لك هذيك اوبس هذه زعما راه تسدك الكونت ديالك، تعاود تحلو عاوتاني. تدير جو مانس تدير سو كونيكتي، كدير الايميل ديالك والمود باس كتدخل تقيد عادي. هادشي اللي كاين. هما تيسدوا لك بالعاني باش يعرفوك واش غادي تحلو، واش انت غوبو ولا بنادم ولا هادي. فهمتي؟ راك عارفين الدراري ديال الانفورماتيك تيطيروا في هادشي ديال لي سيرفور اللعيبات، راه يحلوا لهم 20 كونط ويبقاو خدامين به. هما تيديروا هاد القضيه باش ايفيتيو هاد لي بروبليم هادو. كما قلنا الباريناج ها هو الكود ديالك تيطلع لك هنا. هما الناس اللي مدخل انا ديجا. كانوا عندي بزاف هادوك اللي عندهم 0 بوان واللي ما تيشوفوش اشهارات راه سدوا لهم الكونت، خرجوا من هنا ما بقاوش عندي. هما راه ديما تيشطبوا الدراري لان تيمشيو شي بوبليسيتي تيحيدوه. بيمون كتجي هنا بيمون، مطلعين لنا فيديو ديال غانيو كاش بيب. هذا واحد ديال ربح ديغنيي غانيو، هذا يلاه ربح لاحو الفيديو ديالو. هنايا عندك 50,000 بوان تعطيك 1000 درهم. راه حسبنا شفنا الطريقه كيفاش نحسبوا نلقاو هادوك لي بوانز باش نجمعوا هاد 50,000 بوان دغيا. راه شفنا الطريقه كيفاش شحال من واحد خاصنا ندخلو. المهم راه حسبت داكشي في الفيديو الاولاني، اللي ما شافش الفيديو الاولاني يرجع يشوفو باش يعرف كيفاش يحسب وشحال من واحد خاصو باش يوصل ل 50,000 نقطه دغيا في سيمانه ولا اقل. مهم هنا هنا البيمون، هنا طومبولا راه كنا داخلين لا خديت جوج ديال لي تيكي معايا. عندي دابا جوج ديال لي تيكي، ان شاء الله نربحو ونمشيو نسافرو. هنا لي غانيون هادو الناس اللي ربحوا ديجا ولاحوا لهم فيديوهات، راه كاينين كشار من هاد الفيديوهات كيتلاحوا في لاباج كيتلاحوا. فهمتي؟ كشار هادو اللي عزلوه ولاحوا هنا. تدير مون كونت، هادي مهمه جدا. هاد المون كونت تتلقى فيها لي بوان ديالك غير 6855 نقطه عندي، وتنقصوا ليا 800 بوان على قبل لي تيكي اللي خديت اللي شريت من عندهم باش نشارك في طومبولا ب 400 400 بوان التيكي. سي بون دونك ماشي مشكل نشاركو في هاد المسابقه وان شاء الله نربحو فيها. بوان دوموند بيمون ما كاينش عندي هنايا. بوان باريناج هما 4645 نقطه خديتها غير من الباريناج. هي قليله مي الا دخلت الناس بزاف يقدروا يتزادوا. المهم انا بغيت غير نجرب هاد لو سيت واش نيت بصح تربح فيه وهادو. هادي اللي كان بصح راه نعاودو نديرو فيديو اخر ونوريكم الفلوس اللي وصلوا، زعما الكود اللي وصلني وكيفاش مشيت ناخذ الفلوس. هادشي كامل هاد لي ديتاي كاملين خاصني غير نوصل ان شاء الله ل 50,000 نقطه وبغيت نتاكد منه. سينو الا ما كانش بصح راه غادي نديرو لهم واحد الانقلاب ضروري باش الناس يعرفوا ما يبقاوش ينصبوا على بنادم. المهم هنا بوان بوبليسيتي شحال بوان بونيس رياكتي. هاد لي بونيس هادو واش يقول لك واش تدخل للسيت ديالنا بحال دابا داك اير طيران ولا اسيرونس ولا شي حاجه الاشاره ديالها شفتيه فاش يسالي الاشاره تقول لك دخل للسيت ديالنا نزيدوك النقاط. كتدخل للسيت ديالهم غير تضرب عليه تلا كطلع كتهبط كيزيدوك واحد النقاط بونيس. هادوك تا هما مزيانين مهمين. سي بون خوت دابا تنظن كلشي واضح كلشي مفهوم. ما تنساوناش بالدعوات ديالكم. الله يوفق للجميع وهبطوا لصندوق الوصف غتلقاو كاع لي ليان اللي تحتاجوا الطريقه كيفاش تخدموا. المهم تبارك الله عليكم. ما تنساوش صحتكم هي الاولى. بارطاجيت معاكم كاع داكشي اللي كنعرف تقريبا وما بخلش عليكم بوالو، ولا فيما نعرف شي حاجه راه غادي نبارطاجيها معاكم.
ميرسي بزاف الخوت، شكرا لكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.